صهيب. يا قسمنا يا الكلبة. اسمع. السلام عليكم. أميرة الزمان، ألف مبروك. أول تعليق أميرة الزمان. أميرة الزمان. يلا خالتي عمتي طاطاتي، يلا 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 يلا، طلعونا live maximum. يلا 60 70، يلا يلا يلا، الحضور سلبي طول. يلا 60، يلا 60، زيد جيب 60. يلا خالاتنا عماتنا اليوم راح فيكم الكبار، ارحي طول سربي طول اليوم، ارحي طول. اهلا اهلا بيك، اهلا بيك، اهلا بيك، ترحب بيك الجنة ان شاء الله. الله يبارك يبارك فيكم. يلا 80، طلعوا لنا ال live ال maximum اليوم، ال live ال maximum يا مدام. يلا خالتي عمتي طاطاتي، يلا وش فؤاد العب 5 3 8 خفيف ظريف ركبها. يلا خالاتنا بداو يطلعوا واخيرا. ها بصحتك اميرة الزمان، اهلا اهلا بيك، اهلا بيك، مرحبا، ترحب بك الجنة. يلا 90، يلا خالاتنا طاطاتنا عماتنا، طاقيونا عماتكم خالاتكم جداتكم صاحباتكم خاتياتكم ماماتكم، طاقيهم كامل جيبوهم خليهم يستفادوا. اما نقول لنا شحال برد هذا وين افتتاح يا علي. نطلعوا لنا ال live برك، يطلع ال live ونبداو، يطلع ال live برك ونبداو الرحيه. ارحي طول سهل سربي طول. اهلا هلا وغلا، منورين، الله ينورك الله ينورك. يلا راكم في 100، 100 تجيب 100. يلا خالاتنا عماتنا، يلا يوم اللي جينا retard على بالنا صح، الله غالب. 10 مازال الحال، مازال الحال. واش راكم؟ والله نعمه. اللي راه تعلق بليموجي هذه حنبوك حنبوك، غير نقصي ليموجي هذه راهم بلوكيو ال live من فضلك يعني. اما واش فؤاد هيا عمي، يلا راكم 112. خالاتنا عماتنا طاطاتنا، وين راكم؟ اين ذهبتم؟ اين رحتم؟ اين وجدتم؟ تعالوا الى هنا. حلقة اليوم ولا اروع ولا اجمل، ما شاء الله. ربي يبارك يبارك فيك ان شاء الله. يلا يلا 110، يلا طاقينا 110، طاقينا 110، 110، طاقينا 110. خلاص تعوريت انا ولا ما يبانش كاع، ولا ما يبانش كاع. شوفي الاناقة والجودة يا مدام، الاناقة والجودة. شوفي بسم الله ما شاء الله. راكم 120، طاقينا 120 خالاتنا. يلا يلا ال partage. شوفي شوفي الزقزوق هذا اللي جا معاه. الله الله الله. يلا 120 125، ما راكمش ديروا ان شاء الله. انا ديروا فيهم اختي. كاين اللي يجي retard ما يستلمش الهدية تاعو. ارحي طول سلبي طول. الله يبارك يبارك فيكم ان شاء الله. يلا راكم 120 130، جيب لنا 130 ونبداو على بركة الله يا مدام، ونبداو على بركة الله. بسم الله ما شاء الله. هذه ديريها سكريه، ديريها كاس تاع تاي. ارحي طول سلبي طول. الحلول كامل موجودة، الحلول كامل موجودة. فيها بلا ولا أروع تاع كاطو الشباب، في الشبوبي في الهبوبي في الذهوبي، في الرعودي في الرحيات اليوم. ارحي طول سلبي طول. يلا تاج الوفاق، يلا طاقيها اعلميها خبريها جيبيها يا مدام. نبداو على بركة الله. يلا بسم الله ما شاء الله. قالت لك الله يبارك فيك، مزية درتو بكري الحمد لله. نتفرج السلعة fort. les ramequins تاع ال plat ما كاش. وين les ramequins؟ كاين بزاف les modèles اختي. شوفينا عيني الموديل برك واللي تبغي. كاين les modèles اللي تبغيه كامل راهم كاينين، اللي تبغيهم كاملين جاملين حاضرين ناظرين. ارحي طول سلبي طول. يلا طلعوا لنا ال live اليوم، ما راكمش تنغزوا كاع. راكم 140 150. يلا خالاتنا عماتنا طاطاتنا، ارحي طول سلبي طول. الله يبارك لكم في رزقكم، كل شيء يهبل. الله يبارك فيك ان شاء الله. ان شاء الله نكون من الزهر يوم اخر ان شاء الله. بالتوفيق للجميع ان شاء الله. يلا 150 160، طلعوا لنا ال live ال maximum، طلعوا لنا ال live ال maximum يا مدام. شنو هذا؟ ايه شنو هذا؟ كل يوم الرحيه عند ابو جليل. ارحي طول سربي طول. الرحيه ديما حاضره ناظره. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. بابا واخيرا ال plat. واليوم السومه ولا اروع. ارحي طول سربي طول. كل يوم تسمعي اشعار مهبوله، اسعار مهبوله يا مدام، اسعار مهبوله مهبوله. ارحي طول قلنا سربي طول، المعنى الحقيقي تاعها اليوم. اسعار ولا اروع ولا اجمل. اليوم رحيه فيها ربي يبارك من الكبار، من الكبار يا مدام، من الكبار يا مدام. ارحي طول سربي طول، يلا طاقيها، اعلميها، خبريها، جيبيها. اليوم قلنا فيها رحيه ولا اروع. البوله اي شوف شوف يا ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. ارحي طول سرواها، عاوني فؤاد ورا اكرم، اكرم رواح صديقي mon pote كبده، اجي ممي اجي. والبوله ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. روح اكرم، محتاجك دقيقة اكرم. الو ارجو اكرم. ارحي طول سربيتو الحي نعميه. يلا راكم 170، طلعوا لنا ال live ال maximum يا مدام، ال maximum يا مدام. الترعاد اليوم التزرد، الترعاد والتزرد. راه جبنا غير هذا الكرتون هذا، هذا الشيء يا رجل شيء. لا لا، مازلنا نحتاجوك، مازلنا نحتاجوك، مازال يحتاجوك خالاتك وعماتك. يلا يلا نحي نحي مرة، ارحي طول سربي طول 160. يلا كل يوم سلعه، وانا كل يوم طباسه تاع الطعام كبار كاين، طباسه تاع الطعام تاع الكبار باقيين مامو هنا كاين هذا ربي يبارك. هذا مش عارف ليش يجوكم الطعام ولا كيش ديروهم، كل واحد كيفاش يدير لهم. تاع الورده ربي يبارك، هذه الغشه، هذه اللي راه باقية منها. ها كاين هذه السرادي، وكاين هذا ربي يبارك كبير. يلا ال 180 تجيب ال 180 ونبداو على بركة الله. ال live اليوم لازم ال maximum، ال maximum يا مدام. ارحي طول سربي طول. ياك انا وجدت انا ورا، افتح اول، افتح يفتح عليك ربي. ها وليك شوف يا ربي يبارك، اليوم اسعار مهبوله. السلعة السلعة يا مدام، السلعة ولا اروع. هذا الكرو ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. ارحي طول سربي طول. كنا نحينا الخبيط اليوم، الترعاد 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 يا مدام. يلا طلعوا لنا ال live ال maximum. عيسى الفلا وزنتي واسطوري. هذا الكرو ربي يبارك تاعو زين راه ال plat. شوف يا ربي يبارك، اناقة اناقة والجودة. راك 200 تجيب لنا 200 وتكلوا على ربي. اليوم 250 قلوا ال 250 نبداو. شوف يا ربي يبارك، عيسى زناتي، عيسى زناتي، ايوا هذه فيها عيسى واخواته. هذا شوف يا ربي يبارك الاناقة. حط دير لها محطة، ها دير لها محطة لخالاتك لعماتك لطاطاتك. هاي ليك فيه ال plat كبير وفيه ال plat صغير وفيه الكرو يا مدام، وعندنا البوله تاعو service ولا اروع ولا اجمل. بسم الله ما شاء الله. الللو اليوم الللو يا مدام. ورينا les bols، les bols هنا ساسكت قليلا، ارفع رايه استسلام للطباسه والمنظر الجميل. تحياتنا ليك، السلام عليكم. نجم نجي دروك راني خدامه. مرحبا بك دروك، من بعدها غدوه بعدين. مرحبا بك في كل وقت يا اختي. يعني شوفي ها الباب مبلع ولا يجينا jamais نرجعوه، الباب مبلع ولا يجينا jamais نرجعوه. قلنا اهل الكرم والصدق والمصداقيه. مرحبا بك ضيافنا، زبائننا الكرام، متتبعينا الكرام. احنا نقيموهم قيموهم قيموهم، وقال لك من تواضع لله رفعه. ايه رح يطول السر بيطول. مرحبا بكم في كل وقت، كما يقولوا في الزجر، في الحجر، في زحل، في المروك، في المريخ، في المروك ثاني، في المروك ثاني. ارح يطول السر بيطول. اليوم فيها رعده ثاني كلها ارواح خالاتنا عماتنا طاطاتنا. واعطونا رايكم في الحطه هذه ربي يبارك. بسم الله راكم 240. يلا هنا يلا ها ال partage، ال partage يا مدام. مرزوق هذا اللي وصيتك، ها والله وش هو اللي وصي؟ ها وكاين، هاي مرحبا بك. نعم هذا اللي قلت لي عليه، راه عاود دخل سيدتي انستي قمة، قلت لك ولا اروع ابداع والتمييز. تحياتنا لكم كاملين جاملين يا مدام. يلا قولوا لنا عند ابو جليل همه والشان، اعطونا رايكم في الحطه هذه ربي يبارك. عندك شوفي فيها براد هذيك، فيها هذه السكريه سكريه، وما تخدميها شغل يكون بعيد هكذا، ولا ديروا كاس تاعي ثاني يشرب اناقة. وعندك ال plat تاعو ثاني ربي يبارك تاع كاطو تاع المكسرات، وزادك فيها براد يا مدام. الله يبرد ايام العديان. هاي السكريه هذه اعطيك ثلاثة، اعطيك ثلاثة. الحيطو سربيطو، ديريه خلاط، ديريه كل شيء يا مدام، ديريه كل شيء يا مدام. الاناقة والجودة تتكلم. نجي نديه. مرحبا بك اختي. الطبسي تاع الورده الثمن، الطبسي تاع الورده الله غالب اختي. هكاك شدنا الله هذا. خالتي مدام، خالتي الطبسي تاع الورده بيكون في علمك. او باقي لنا فيه هذا تاع السفه، هذا اللي راه باقي لنا تاع السفه، باقي لنا هذا ربي يبارك الصلادي. هاوليك حاجة ربي يبارك ثاني ولا اروع. هذو اللي راهم باقيين، اما الميسيسير كاملين راحوا. هذا الصغير وهذا الكبير. ها هاوليك، وعندك فيه الصغيرة خلاص البوله. هاي الحي طول سربي طول. ارحي طول سربي طول. طلعوا لنا ال live المكسيد. عندكم شحال من خاطره معاملة ما شاء الله، كاع مربيين، الله يبارك فيكم. تحياتنا لكم. واش نقول لكم؟ يعجز التعبير عن اللسان، يعجز التعبير عن اللسان. الكوكوط الجيجيكا قلنا راه عاودت اتوفرت. هات لي كوكوط، هات راه عاودت اتوفرت يا مدام، راها عاودت اتوفرت كالعادة والعوايد والرحيه بالزايد. ارحي طول سلمي طول، صراحة احسن معاملة، ربي يحفظكم. تحياتنا لكم فرد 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 فرد، كي الصغير كي الكبير، كي اللي يجري، كي اللي كما يقول، كي اللي يحبي على الحصير. المهم تحياتنا لكم كاملين، ربي يبارك. عندك قلنا كوكوطا جيجي راه عاودت توفرت من جديد يا مدام، ونعتذر اللي جاو وما لقاوهاش، راها عاودت دخلت وبقوة ان شاء الله. كامل تدو كامل تعبوا. عندك فيها ال cinq، عندك ال trois، عندك فيها ال cinq، عندك فيها ال sept، عندك فيها ال neuf، عندك فيها ال onze. onze لا ما عاود جابها. ال cinq ال neuf حبست يا مدام، ال neuf حبست، ربي يبارك. وكالعادة والعوايد عندك فيها ال trois litres. وانا اعطيني ال trois، هات لي ما فتحتولناش ال trois ولا هروه هروه، اعطيني ال trois. ورا ال trois وين حطيتوها؟ لا ودي هات خالاتك العماتك وراه مفتاح كي ها كل شيء عندكم. مفتاح راح يفطر، يتعشى هذا وين راح يفطر؟ مفتاح هذا وين راح يفطر؟ ماشي يتعشى راح يفطر هذا. وين متتبعين من تيارت، تحياتنا لكم العطرة، تحياتنا العطرة اليكم ناس تيارت، ربي يبارك. هات لي الاخرين تاعها كاملين، هات لي ورا هذه ال cinq ورا ال sept ورا ال neuf يا سي ما ركبتوهمش ولا. يلا خالاتنا عماتنا قالت لك كلشي كباب، طلعوا لنا ال live ال maximum يا مدام، ال maximum ال maximum باه نرحيو هاكم رحيه، ربي يبارك. ما حصلتش يا مدام، ارحي طول سربي طول، ربي يبارك. كوكوط ولا اروع ولا اجمل يا مدام، ارحي طول سربي طول. عندك قلنا فيها ال trois، عندك فيها ال cinq، وراها ال sept، وراها ال neuf، واجري طول الحق طول، اجري طول الحق طول. خالاتنا وعماتنا راهم جاو وتلموا باه نرجع نعطيوها لهم خفيف ظريف، ما نطولوش عليهم. ما هذه ال sept، هاي ليك هذه ال sept litres، وهذه ال cinq litres، وهذه ال trois litres، مازالت لك ال neuf litres وال onze litres، ال neuf litres وال onze litres. ها كاينه ال neuf وراها، ها وين طليتوها؟ هاتها جيبها، هاي حل لها الباب تدخلها، لا تشوف من برا. تفضلوا مرحبا مرحبا، الحيطول سلبيطول. يلا خالاتنا عماتنا بال partage، عاونونا بال partage يا مدام. هذا ال service هذا راني قارع كما قالتها الاخرى، قالت لك وراه مفتاح راني قارع فيه باه نجي ونرحيو لكم. ربي يبارك ال service هذا، ربي يبارك الاناقة والجودة. سامحني طول، اجبد طول، خليني طول، خورناه، ارحي طول سلبي طول. ابعثها تجي، ابعثها تجي، عيسى الفاله وبزنتي يا ارحي طول سربي طول، ارحي طول سربي طول، قلنا ارحي طول سربي طول عيسى، ارحي طول سربي طول. طيبي قيسي من الباركو تبارك الرحمن، بسم الله ما شاء الله. ارحي طول سربي طول. خالاتنا عماتنا قلنا الكوكوط ها جا مفتاح، كي يجي مفتاح القلب يرتاح. تحياتنا لكم قلت لكم. يلا ما شاء الله ال trois كالعادة والعوايد راها عاوده توفرت، والسعر ثاني كالعادة لا 320 لا والو، 280 الف يا مدام، 280. ارحي طول سربي طول كالعادة، وعندك فيها ال cinq يا مدام ثاني كولا اروع حمه وثقيله وشابه، ربي يبارك تبارك الله. تحمر لك الدجاج خير وخير خير من هذيك ال sept، تحمر لك الدجاج خير من ال sept، ربي يبارك. ارحي طول سربي طول. اجل يا جبت لنا بيتزا وما جبتش، انا عطشان ولا. يلا خالاتنا قلنا عاود توفرت فيها ال cinq، ربي يبارك 350 350 ميلي، وعندك فيها ال sept 400 ميلي، وعندك فيها ال neuf 500 ميلي، ال onze وراها ال neuf، فيها ال neuf 600 ميلي 500 ميلي neuf 500، وعندك فيها ال onze 600 ميلي 550 600 550 600 ال neuf. يلا وعدنا ربي يبارك ثاني وفرنا لكم série pâté هذا في ال inox، في الشباب، في الديليكس، في الروعة ولا اجمل يا مدام، ولا اجمل. شوفي 18 sur 10، ارحي طول سربي طول. قلت لك الله يفتح على مفتاح علينا وعليكم يا ربي. ما رانيش نشوف وين راه فيديو اخر تعليق، تاش فيديو اخر، قولوا لنا المحل وين بالضبط. المحل شارع العربي بالمهيدي التهويده تعميره سابقا بجانب بيتزيريا سلاح في النيجا، واللي تغيب لها Google Maps يحطها عند البازار عند باب المحل. ومرحبا بالجميع، مرحبا بكم. يلا قالوا قولوا لنا ان شاء الله وين ان شاء الله راني جاية. مرحبا بك حنان، حنان محمد، مرحبا بك اختي في كل وقت. السعر من فضلك جايينك. يلا طلعونا الله يبارك. قلنا série pâté ربي يبارك ولا اروع، بسم الله ما شاء الله. شوفي ربي في الديليكس في ال dix 18، ارحي طول سربي طول. عندك فيه الكاسرون، شوفي اليد تاعها ربي يبارك، شوفي. شوف بسم الله ما شاء الله، مش اللي تاع البلاستيك هذيك، هذه ما تنحرقش يا مدام. روعه. محمد تحياتنا لك اخي، تحياتنا. المحل هذا لا لا يا اختي، راكي بعيده، راكي واحدة في الشرق واحدة في الغرب. ارحي توصل بيتو. قلنا شوف اليد تاعها ربي يبارك، اناقة ولا اروع، بسم الله ما شاء الله. عندك فيها ال casserole ربي يبارك، وعندك فيها ال sauteuse تاعها ربي يبارك. شوفي الاناقة والجودة يا مدام، والفخامه، القمه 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 ربي يبارك. شوفي اليد بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. ثاني كالعادة والعويد تلقايها مقرافيه 18 sur 10، 18 sur ربي يبارك. induction طيبة على جميع الوسائل، وين تحطيها الطيب ربي يبارك، عاقلة وفحله وبنت فاميليا. ارحي طول سلمي طول. يلا 270 تجيب لنا 270. عاونونا بال partage ال maximum. قلنا عندك فيها هذه ال sauteuse ربي يبارك، حاجة مقلع بالبلاع تاعها ربي يبارك. انا نقول لها مقلع وانتم ما تعرفوها هي، اي باينة اختي. يلا هاي ليك شوفي البلاع تاعها ثاني ربي يبارك، الاناقة والجودة ربي يبارك. كالعادة قلنا ثاني مقرافيه ربي يبارك. ارحي طول سلبي طول، تشري هنا يا خويتي الصدق والمصداقيه فيها. قلنا هذه وفيها عندك فيها الطاجين ربي يبارك ولا اروع، اللي زادها همه واناقه وفخامه الطاجين بسم الله ما شاء الله. شوفي ربي يبارك اليدين تاعو، اشياء جديدة وجميلة، وانتم الاجمل اختي. مرحبا بك، شكرا على تعليقك الرائع هذا، تحياتنا لك. يعجز اللسان عن التعبير عن اللسان. 283 ال partage maximum. شوفي البلاع تاعها ربي يبارك يجي ثاني كالعادة والعويد، اليدين تاعها اناقة فخامة ولا اروع. هاي ليك تقل بها ثاني كالعادة، vérifier صوالحك مقرافيه ماهيش كالعادة والعويد، الطيب على جميع الوسائل. عندك فيها ثاني couscoussière قمة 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 بسم الله ما شاء الله ربي يبارك. شوفي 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 ربي يبارك، ربي يبارك، حاجة ولا اروع. couscoussière هذه 6 لتر، 6 لتر مفتاحها couscoussière. هاي ليك نقرا ولا هاي ليك couscoussière وعاء 20 سنتيمتر، ما عرف شحال من لتر، 4 لتر هذه ال quatre litres ربي يبارك، حاجة ولا اروع بسم الله ما شاء الله. قد نحطوا لها الجملين، ها حطوا لها الجملين، حطوا لها الجملين. لا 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 وجوه خير. شريتها واحدة قالت لك ب 18 ها ب 1800 ربي يبارك، وجات لهون. والمحل ابو جليل راه معروف الاول محطم الاسعار في وراء، عنده سلعه وسومه ومعلمه ربي يحفظكم. تحياتنا ليك ربي يبارك. شحال في ثلاثة فيها كل يوم فيها اللي فخم فخم والمصداقيه عندكم الله يبارك. شكرا على تعليقاتكم الجيدة هذه والرائعه. قلنا ديليكس ربي يبارك في ال inox 10 18 حاجة ولا اروع. série batterie يتكون من couscoussière، عندك طاجين، عندك كاسرول، عندك مقلة، عندك مقلة يا مدام. ارحي طول سربي طول. غدا ان شاء الله هذا لا 18 لا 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 deux لا جملين لا هم من يحزنوا. غدا ان شاء الله 1,550,000، 1,550,000 كامل جامل ربي يبارك. ارحي طول سربي طول. طريق موبيليز هاك. لا لا طريق كيف خميستي. عائلة سعيدة. اسمح لي تشوفها. عائلة سعيدة ربي يبارك في الديليكس. الصدق والمصداقيه، الصدق والمصداقيه. هذه لا لصقت لك ولا لا حرقت لك، تعالى الى هنا جيبيها بها باللي فيها، ودي صوالحك ودي دراهمك وروحي انت تربحي وحنا ندعوك دعوه خير. ارحي طول سربي طول. غدا ان شاء الله 1,550,000. عاودة الكوكو ثاني ربي يبارك في البوماكس، في البوماكس ربي يبارك ولا اروع ثاني كالعادة مقرافيه بوماكس، بوماكس. ارحي طول سربي طول. الاناقة والجودة ثاني ربي يبارك والفخامه. هذه وش نقول لكم وش نخليكم بسم الله ما شاء الله. غدا ان شاء الله هذه 3 لتر، غدا ان شاء الله 580، 580. ارحي طول سربي طول. هذه بالنسبة قلنا لل 3 لتر. عندك فيها يا مدام ال 4 لتر، هذه تجي شو تجي هنا ailleurs، شو كي تجي عندك فيها 4 لتر، عندك فيها 6 لتر، عندك فيها 8 لتر. ارحي طول سربي طول. احنا نوعناها زقزقناها. ارحي طول سربي طول. هاي ليك شو كي تجي بيديها، اناقة ربي يبارك ولا اروع بسم الله ما شاء الله. هذه ال quatre litres يا مدام، ال quatre litres غدا ان شاء الله 680,000، 680,000 كالعادة والعوايد. ارحي طول سربي طول، ما نزيدوش احنا كي تمشي السلعة ما نزيدوش فيها. عندك فيها ال huit تدي عقلي عليها. هاي ليك بالنسبة احنا حطينا زوج موديلات منا وزوج موديلات منا باش نوضحوا لكم السعر، نفس السعر كي الحاج موسى وموسى الحاج حابسين في ال quatre 680. تجيك ال six يا مدام، ال six ال six ونعلو بليس. يلا راح بداو اعداء النجاح، ها بداو. ها نبداو اعداء النجاح. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يلا كامل good live ولا اروع. هذه ربي يبارك غدا ان شاء الله 780 الف 6 لتر، عندك فيها ال 8 لتر ربي يبارك كيما قلت لك تلقايها هنايا simple، وكاين تلقايها allure. كان هذه ال 8 لتر غدا ان شاء الله 820 الف، لا 880 لا والو، ما نزيدوش فيكم يا مدام، كالعادة والعوايد 820 الف. هنا نقعد، هنا اليوم نقعد هنا عند هذه كوكوط نقعد. اروح اروح صهيب، هات لي هات لي هات لي الاخرى. ها وين درتها؟ الحيطو سربيطول. يلا ال partage، قالت لك ال signal راه بزاف، كثرونا les j'aime، كثرونا les j'aime، كثرونا les j'adore و les j'aime يا مدام. الحيطو سربيطول. هاجري يا كوكو ثانيك ربي يبارك ولا اروع. اكدي ليك من تعود مقرافيا صاي، من تعود مقرافيا الحيطو سربيطول. هاي ليك الأناقة والجودة تتحدث يا مدام. ارحي طول سربي طول ربي يبارك، ارحي طول سربي طول. هذه قداه نحطوا لها؟ هذه تاع 1,450,000 قداه نحطوا لها يا مدام؟ قولوا لنا قداه نحطوا لها. وين رحت؟ هاو مالك السي، قولوا لنا قداه نحطوا لها. باقي السبيه البيضاء، الله يربح السبيه البيضاء. طار الحمام، طار الحمام، طلعوا لنا ال live ال maximum. كبرياء كاع نحبكم، نحبوا المعاملة نتاعكم، الله يبارك على التربيه، ربي يكثر من امثالكم، امين امين امين. كبرياء، كبرياء امراة. وين ما حكم ما نعرف الحانوت اللي يبيع ثاني ابو جليل؟ لا ماشي هو هذا، ماشي حانوت، لا كل واحد، واحد في الشرق واحد في الغرب، كل واحد في واحد، كل واحد وين راه دروك، واحد في الشرق واحد في الغرب. ارحي طول سربي طول. ها هات، ها لعب خفيف، هات لي هذيك، شوف يزي فيها، هات هات، هات هذه خلاص، هذه اناقه، هذه اخر ما صدر. ارحي طول سربي طول. ال dix قلنا sur 18. ارحي طول سربي طول. هاي ربي يبارك هذه huit litres cocotte ربي يبارك، huit litres ولا اروع في الكليبس. شوفي ربي يبارك، هاي ليك كتعودي راح تخرجي la vapeur، هاي اللي كدا يطيب حل طلعي هذا، هاي اللي كنت تاكلي ربي تخرج la vapeur، تفتحي سهلة وجيده وممتعة ثاني ربي يبارك، والطياب تاعها ما شاء الله. فيها الكاتالوج هاوليك. المهم حاجة ولا اروع. مقرا يا ودي، مسنيك فيها هذه اردوغان، مسنيك فيها اردوغان يا مدام، ولا اروع واسعة bombée ربي يبارك ولا اروع. كاينه هذه في الروج، هاي ليك حاجة ربي يبارك، هاي ليك تبلعي قلنا سهله، هاي بلعي حلي خرجي la vapeur، كنت راح طيبيها وديها وخلي عليها. الحين توصل بيتو زيد مع خالاتنا عماتنا. قلنا هذه ربي يبارك في الروج، وعندنا هذه في خوتها في ال noir، كاينه في ال noir بال rouge وكاينه noir noir. ارحي طول سربيطو. قولوا لنا قد نحطوا لها تاع 1,450,000. انا بازار ابو جليل ساكن في عقلي دائما، لكن ما نشريش، نحس ناقصتني حاجة. إي دوكا القلوب عند بعضها، القلوب عند بعضها. الله يدوم الحبة اختي، الله يدومها ان شاء الله. قلنا عندك فيها ال noir ربي يبارك، وعندك فيها الروج تاع 1,450,000 غدا ان شاء الله. قولوا لنا قداه، قولوا لنا قداه نحطوا لها، قولوا لنا قداه نحطوا لها يا مدام. اللي غام كان بلا يا الله يبارك خلاها غالي رام كذيك راحت الله يبارك. بصح نعاودوا نوفروها لكم عن قريب يا مدام، عن قريب. ارحي طول سربي طول. قلنا لي رام، شكرا لكم على العرض الجيد للسلع. شنو هي؟ لا لا هروح في دقيقة. لا يا رحي طول، قلت لك حنان وش؟ قلنا خلاص، قلنا واحد راه في الشرق واحد في الغرب. مليون قالت لك مليون، واحدة قالت لك مليون. يلا كاين اللي راه شارك وكاين اللي راه يقرعج، وكاين كل واحد وكيفاه، كل واحد وكيفاه. لا لا ابو جليل كبرياء امراة، لا لا ابو جليل، ابو جليل رائعون في تعاملكم، مميزون في بضاعتكم، متالقون بجودتكم، مبدعون بعروضكم، موفقون بربكم، والى بازار ابو جليل متوجهون. تحياتنا لكم، مرحبا بك عند خاوتك غدا ان شاء الله من اجل التعليق هذا الجيد والرائع هذا غدا ان شاء الله. كرمال هذا كما يقول السوري كرمال عيونك، هذه غدا huit litres غدا ان شاء الله. لا 1,400,000 لا 1,500,000، غدا ان شاء الله 1,150,000 يا مدام، 1,150,000. ورا هاتي تشوف السعر تاعك قدا كانت دير فيهاش ال prix، هاو les prix قدا كانت دير 1,400,000 كانت تدير يا مدام، 1,400,000 huit litres اناقة ولا اروع. غدا ان شاء الله يا مدام 1,150,000. ارحي طول سربي طول شرق قطع، اعطيها لا تنويها. ابو جليل راه متهلي فيها، راه متهلي فيها وزيد موصي عليها. 18 اختي 2022 هاي ليك طيب لك على جميع الوسائل. ارحي طول سلمي طول. ارحي طول سربي طول، ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. قلنا 1,150,000 يا مدام. عندك فيها في ال noir، في الروج هكذا، وعندك فيها ربي يبارك في ال noir، وعندك فيها الطويله. je suis là بالطويله، ربي يعطيها اعطيها، هاي ليك. وعندك فيها الطويلة اناقة ثانيك ولا اروع ولا اجمل، ربي يبارك. كالعادة سهلة الاستعمال، ربي يبارك، تهنيك طياب تحمر ثاني غاية، حل بلاع حل بلاع. ال ciselé تاعها ربي يبارك، sécurité هذه يا مدام، sécurité اناقة ولا فنجان قهوة باقي غير ازرق ما تجيش. الله كي ان شاء الله كي يكمل هذا الازرق ونهضروا في les couleurs الاخرين غدا ان شاء الله. ثاني كالعادة والعوايد، 8 لتر ثاني في الطويله، هذه في الطويلة وهذه في ال bombé. هي هاي باينه، هي هاي باينه. غدا ان شاء الله ابعثها تروح مع خوتها. يلا روحي سرح، راكي مسرحه يا اختي. 1,150,000، ارحي طول سلمي طول. عندك خلاص انا ما نقدرش نوقف، هاي ليك. وعندك ربي يبارك في هذه في شفاه يا ودي، هذه ال huit وهذه ال sept، هاي ليك. هذه 8 لتر قلنا، هاي وراك 8 لتر. وعندك شو تشوف هذه خلطتها على بالك، هاي ليك. وعندك قلنا في ال 6 لتر، هذه في ال 6 لتر، كاينه ال huit وكاينه ال six. ال six ثاني تاع 1,350,000. غدا ان شاء الله يا مدام ارحي طول سربي طول. قالت لك ال live راه حابس، شوفوا لنا ال live، شوف شوف ال live. عندك واحد فيكم يغوص شوف ال live، واحد اللي يتفرج فيكم ال live هو يا لا بغا عاونونا شوية les j'aime. نسا كملتوا السلعه، ربي يعاونكم. ما تاع شغل تعليق، تعليق هذا لا علاقه، تعليق غير معلق. ارحي طول سربي طول. قلنا ال six غدا ان شاء الله لا 1,350,000 لا والو، لا 1,350,000. قلنا راكي عند ابو جليل، القلاش ببلاش. اكدي لي عديس 18 induction يا ودي، طيب لك على جميع الوسائل. غدا ان شاء الله 1,050,000 ال 6 لتر يا مدام، ال 6 لتر. قالت لك راك وحدك اليوم، ها مفتاح راها زقزق مفتاح، دير لهم Alger، دير لهم Alger. ارحي طول سربي طول. غدا ان شاء الله 1,050,000 هذه ال 6 لتر. عندك ال 8 لتر 1,150,000، والطويله تاعها ثاني ربي يبارك 1,150,000 في الساعه. شوف شوف السعر قدام 1,400,000. غدا ان شاء الله 1,350,000. وعندك هذه يا مدام، يا خالتي مدام، يا جداتي مدام، هذه في الدوزونه، في الدوزونه عندك تخدم لك ربي يبارك قدره هكذا. هاي sauteuse، ها بالشبكه تاعها ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. هاي ليك واسعة ربي يبارك فيها، ال sept وفيها ال cinq. وين شافيها؟ سامحوني شو نقول لكم quoi شافيها؟ ايه فيها ال sept وفيها ال cinq، فيها ال sept وال cinq. ارحي طول سربي طول. هذه دوزونا ça veut dire تبغي عندك عائلة كبيرة ربي يبارك، قلعي البلاع تاعك بارك، حلي الصغيرة ركبي كبيرة ركبي الصغيره، تخدمي بال 5 لتر يا مدام. هذه ال 5 لتر ولا اروع. جاوك على الضياف وكذا، هاي ليك قلعي البلاع منا، demandez الكبيرة ال sept. ارواحي هنا حاضره ناظره ومبكرة، ربي يعاونكم ويحفظكم طول النهار الليل. الله يكون في ان شاء الله هايلين، اللهم مرزقنا امين يا رب العالمين. هذه غدا ان شاء الله قد نحطوا لها كتدير 2,350,000، 2,350,000. قولوا لنا نقدر نحطوا لها deux cocottes، تخدم لك deux cocottes، تخدم لك ثاني. قلنا هاي ليك قلعي البلا تاع الكوكوط، تخدم لك ربي يبارك ثاني قدره هكذا huit 7 لتر، حاجة ولا اروع. هاي ليك. وقلنا تخدم لك كوكوط هذه 5 لتر، حاجة ثانيك ولا ما شاء الله. وكالعادة والعوايدنا مدام مقرافيه ثانيك اناقة ولا اروع ولا اجمل. ارحي طول سربي طول، اروحي هنا تلقاي لهنا يا مدام، اروحي هنا تلقاي لهنا. غدا ان شاء الله هذه تاع مليون 2,350,000 قد نحطوا لها، قد نحطوا لها. ارحي طول سربي طول، لا 2,350,000 لا من يحزون، 2 ملايين يا مدام directement. ارحي طول سربي طول، cocotte sept و cocotte huit يا مدام. ارحي طول سربي 2 ملايين. قالت لك لا لا غاليه، قالت لك غاليه. قال اللهم صل، الله يبارك فيكم. نفس الزنقة بصح يسرى oui تا وما فهمناش. الله يبارك. 1,900,000، قالت لك 1,950,000. ام ملاك، ام ملاك ابو جليل، خيمة كبيرة اللي يقصدها عمره ما يندم ويخرج فرحان ويديها محملين بالخير. ام ملاك قالت لك 1,950,000. دوري وشري ال doré عند ابو جليل، دوري وتقعدي هنا دوري. ام ملاك غدا ان شاء الله كما قلتيها 1,950,000، 1,950,000. ارحي طول سربي طول في زوجة، cocotte sept و cocotte 5 يا مدام، inox ولا اروع ولا اجمل. شوفي ربي يبارك. هذه ما تخافيش، حكي غسلي على روحك، اغسلي على روحك، تدخل la vaisselle وين تبغي ديريها ديريها، اغسليها وما تخافيش. خاصني بلا soupière من فضلك. ها نبيع لك soupière بلا بلا، عندي soupière بلا بلا، الا تخصني لا عندك بلا جيبي لي. حنا راه يخصنا بلا، ديما يوقع عندنا défaut هذا تاع التهراس، ça dépend هكذا يقعدوا عندنا les soupières بلا بلا، الله غالب. كيما تهرس عندك حنا ثاني راه عندنا مهرسه، الله غالب. شوفوا لنا ال live قدا راه. فؤاد هات لي تليفوني وتشارج. هات قالت لك ريحي طول سربيطول، ما شاء الله يبارك فيك، بسم الله ما شاء الله. 1,950,000 في زوج يا مدام. تخدم لك كوكوط ما راه مبلوكي عندي، ها ما مش مبلوكي عندي، يا ما مش يخرج لي، ها شنو هي؟ ارحي طول سربي طول. تمرت ورا شوف لي ال live ورا ابو شريف. يلا قولوا نقدر نحطوا لها اي حق، قلنا لهم صاي 1,950,000. قلت لك الله يقوي، الله يقوي خيرها، الله يقويه رب. اير حيطو وسربيطو، قالها فؤاد، قالها فؤاد. غدا ان شاء الله 1,850,000 يا مدام، لا 1,950,000 لا والو. اكراميه ابصومين من عند ابو جليل، من التبريحه من الو بورتو، 1,850,000 يا مدام. كوكو دوزونا ربي يبارك ولا اروع، تخدم لك قدره ربي يبارك sept وقدره 5، تخدم لك cocotte sept وقدره وكوكوت 5 يا مدام. وين تحطيها تلقايها ربي يبارك. ارحي طول سربي طول يا مدام، 1,850,000. كل هذا من أجلكم، دمتم متألقين ومتوفقين إن شاء الله. تحياتنا لكم فردا فردا. قلنا 1,850,000. عندك هذه 1,050,000 ال 6 لتر، وعندك ال huit ربي يبارك 1,150,000 يا مدام. فيها الطويلة هكذا ربي يبارك، وفيها ال bombé في ال noir، وفيها ال bombé في الروج يا مدام. ارحي طول سربي طول، ارحي طول سربي طول. غدا ان شاء الله انا متوفرة وبقوة. الله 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 يبارك ويزيد ابو جليل. خاصها الرحيه من المفتاح. هبطوا خالاتنا وعماتنا، هاو روحوا راحوا رقدوا يا مدام. مفتاح جاء وجا خير ربي يبارك. عدنا والعود احمد يا مدام. ارحي طول سربي طول، هنا تقلع الرحيه ربي يبارك. ارحي طول سربي طول، ارحي طول سربي طول. ها الكرو هاي ليك حاجة ولا اروع، بسم الله ما شاء الله. ارحي طول سربي طول، تخافش تخافش تخافش، السلعة دمار، تزعقي ولا ماكي، تزعقي ولا ماكي. يلا يا مدام يا مدموزيل، اللي مازال، اللي مزوجه واللي مازال، طلعوا لنا ال live ال maximum، نرحيوها ونرعدوها لوجوه الخير يدوها، نرحيوها ونرعدوها لوجوه الخير يدوها. قلنا عندك service ربي يبارك فيه، ال plat هذا والكبير حاجة ثانية ولا اروع يا مدام. عندك فيه الكرو ثاني بسم الله ما شاء الله، هاوليك اناقة ولا اروع، simple مقلش. عندك فيه ال plat الصغير تاعو ثاني هذا ربي يبارك. كاين mixeur بوماكس من فضلك، كاين mixeur بوماكس هاوليك دار 400 فيه 1100 واط ربي يبارك، فيه 1100 هاوليك 1100 واط، حاجة ولا اروع ولا اجمل، حاجة ربي يبارك، فخامة وقوه. ورحي طول سربي طول، قلنا فيه ال plat ربي يبارك. وعندك فيه les bols، وعندك فيه les bols يا مدام. هاي ليك يا ودي طيب وقسم الباكوره. يلا طقيها اعلميها خبريها، طلعوا لنا ال live ال maximum يا مدام. عيسى الفلا ورحي طول سربي طول. يلا قولوا لنا قد نحطوا له ال service هذا، قولوا لنا قد نحطوا له ال service هذا ربي يبارك. يلا ارحي طول سربي طول. هاوليك قد نروح مفتاح ترى درنا والاناقه هذه والحطه، والحطه هذه يضرب، والحطه هذه ربي يبارك. قولوا لنا واش رايكم في الحطه هذه. هاي ليك هاي ليك بسم الله ما شاء الله، حاجة ولا اروع ولا اجمل. قولوا لنا نقدر نحطوا لها هذه الحطه هذه قداه، مليون ولا مفتاح؟ يلا خالاتنا عماتنا مفتاح، ها روحنا لينا ولا قولوا لنا قداه نحطوا له. يلا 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 عندك رحايه قهوة، رحايه اليوم رحاوها اليوم تلحات، الرحايه اليوم فلاش، اليوم كملت ربي يبارك، رحاوها وداوها خالاتنا وجوه الخير. عندك ان شاء الله ارحي طول سربي طول يا مدام. أين أنتم؟ أين ذهبتم؟ يلا خالاتنا عماتنا طاطاتنا، أين أنتم؟ شوف ربي افتحها، ارحي طول سربي طول. قولوا لنا شوفوا يلا ال partage يا مدام ال maximum، ال partage تسمعي أسعار ولا أجمل ولا أروع. الرحي يا مدام، الرحي ارحي طول سربي طول. ها مليك مفتاح، ها مليك بسم الله ما شاء الله. هذا الكرو، ها هنا ال plat، هذاك الكرو، ها ليك هذا ال plat. ارحي قالت لك ارحي ارحي، الله أكبر كبيرة، الله اكبر كبيرة. ارحي طول سربي طول يا مدام. يلا طلعوا لنا ال live ال maximum. طلعونا ال live ال maximum، راكم 170. يلا طلعونا ال live، اليوم راه هاود هاود هاودا jamais هودها plat. واللي كنت حاط فيه يدك بديت كي بديت ال live. ال plat هاوليك، هاوليك ال plat، هذا هو، هذا تحكي على ال plat. هذا كاين متوفر فيه بال doré هكذا وفيه ال doré بال argent. يلا ال partage ما تنساوش مدام، قلنا الكوكوط راه عاودت توفرت وبقوه، اشكال وانواع يا مدام، اشكال وانواع، ربي يبارك. ارحي طول سربي طول، قلنا قدر نحطوا هذا. يلا service 24 pièces، ديروا service 24 pièces، قولوا لنا قدر نحطوا له خالاتنا عماتنا. هذيك الكرو والبوله، قولوا لنا قدر نحطوا له يا مدام. يلا خالاتنا عماتنا طاطاتنا، قولوا لنا قدر نحطوا له حاجة ولا اروع، بسم الله ما شاء الله. ال plat او كاين. يلا خالاتنا عم يلا قول لهم ال partage، ال partage، قول لهم طلعونا ال live. طلعونا ال live ال maximum، نرحيوه يا مدام، نرحيوه، ارحي طول سربي طول. قدر ال live قد اسمع شوف تليفون. يلا خالاتنا عماتنا طلعوا لنا ال live ال maximum، راه عندك ها. ارحي طول سربي طول، قلنا فيه ال plat ربي يبارك عليك، عندك فيه الكرو ثاني بسم الله ما شاء الله، وال plat تاعو الصغير، وعندك البوله 24 pièces. قداه نحطوا له يا مدام؟ قداه نحطوا له؟ تهلا قالت لك في المساكين، قالت لك يلا طلعوا لنا ال live ال maximum. 30 في الحبة هذا. 30 mille هذا لا هذا وش عندي؟ يلا طلعوا لنا ال live. تهلا قالت لك اخ 450 الحيطول سربيطول، هذه قالت لك direct 450. ان شاء الله كي تطلع ال live. طلعي ال live برك خاطك السعر، طلعي ال live ال maximum. ما راحش يطلع هنا، هنا ما راح يطلع service هذاك مازال. دوكا شوف درنا التيكي تاكا مفتاح، ارحي طول سربي طول. 25 الحبة، 25 mille الحبة. 25 30,000 الحبة، 30 mille ان شاء الله بربي بجل ربي. كبس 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 يا عبد الله، ارحي طول سربي طول، ارحي طول سربي طول. يلا خالاتنا عماتنا طلعوا لنا ال live، طلعوا لنا ال live ال maximum نحيوه. ارحي طول سربي طول يا يد يا ماشي شوف زايد غير كاينه حاجة اليوم في ال live. يلا اعداء النزيح راهم بداو بال signal، ال partage ال partage وال partage ال partage. قالت لك قول لي السعر نجي دروك ندي، مرحبا بك. سربي طول ارحي طول سربي طول. يلا خالاتنا عماتنا ال partage، درنا service، خدمنا service في الارض. هاوليك بسم الله ما شاء الله ال plat ربي يبارك، حاجة ولا اروع ولا اجمل يا مدام، ولا اروع ولا اجمل. ال partage ثم ال partage يا مدام، طلع ال live ال maximum، ال maximum يا مدام. يلا خالاتنا وعماتنا قدر ال live، شو قولوا لنا ال live قدره، قولوا لنا ال live قدره. ال live راه هاود normalement راه bloqué هنايا. ارحي طول سربي طول، ارحي طول سربي طول يا مدام. يلا قدها 30 يا خويا يا خويا. صافي شحال يكون ال service؟ 900,000 نفس لا لا قد شوف لنا ال live ال service تاعها بدا يخرج، نحيو خالاتنا عمات. يلا طلعوا لنا ال live ال maximum، قالت لك راه يهود. يلا ال partage ال partage مدام، طلعي ال live ال maximum، ال maximum يا مدام. السلعة قالت لك شنو ايه دير حيطول سلبي طولها بسم الله ما شاء الله، حاجة ولا اروع ولا اجمل يا مدام. يلا ال live ال live ال live راه زيد غير يهود. وين المحل؟ شارع العربي بالمهدي تهويده تعميره، راكم 140. يلا ارحي طول سربي طول، ارحي طول سربي طول. يا الراي 30 mille الحبة، 30 mille يا ربي. غدا ان شاء الله 30,000 live ما حاش تطلعوه غدا ان شاء الله 30 mille الحبة. ورحي طول سربي طول، ما فيها لا رحي طول لا سربي طول. 30,000 غدا ان شاء الله. طلعوا ال live تهود السلعة يا مدام، ارحي طول سربي طول. وال service هذا تاع 30 pièces ثاني كرا مازال متوفر خالاتنا عماتنا. ارحي طول سربي طول، هنا كيقول لك ارحي طول سربي طول، هنا تلقاي لهنا، هنا تلقاي لهنا ربي يبارك. هاوليك عندك 6 ربي يبارك الكرو، عندك فيه 6 ربي يبارك تاع les plats، عندك فيه وراه الستة ال plat كبير. هاوليك يا مدام، عندك فيه 6 منا، وعندك فيه ovale هايليك حاجة ولا اروع، وعندك فيه saladier حاذنيك ما شاء الله، ارحي طول سربي طول. وعندك فيه 3 تاع les plats. شوفي عندك 3 منها وستة من 6 6 6، هذو كاع يجوا 6 6 6. هاوليك مدام، غدا ان شاء الله 24 pièces ورا البوله، زيدها البوله هاي ليك وفيها البوله، ارحي طول سربي طول وفيها البوله، ربي يبارك. غدا ان شاء الله 6 6 6 6، ربي يبارك. 24 pièces، ربي يبارك، 550 الف يا مدام. كي تدي 24 pièces هذه من عند ابو جليل الجمعة الحلو. غدا ان شاء الله الحال المحل مفتوح بعد صلاة الجمعه، مور صلاة الجمعة direct نفتحوا يا مدام. مرحبا بكم. شحال قال لك ال plat؟ وين ال plat اختي؟ قال لك 30 mille ال plat هذاك. قال لك طلع ال plat هذاك. ايه كاين 300، كاين 450، 550، وين تحطي روحك تلقاي روحك. قالت لك السلعة والسومه وحسن الاستقبال، الله يبارك ويزيد. قلنا غدا ان شاء الله 6 6 6 6، 550، 550 تربحي معانا، ربي يبارك، ثلاثة ovales كيما هكا صغير بالمجان هديه من l'usine، وتربحي معنا ال saladier ربي ovale، ربي يبارك، حاجة ولا اروع تاع واحد هذا كان يدير 120,000، وتربحي معنا ال saladier تانيك حاجة ولا اروع. وفينا هاكم 29 pièces، وفينا هاكم مفتاح، فتح هاكم البياب، زاد كم حبه تاع les sauces ولا كل وحده واش تدير فيها، ربي يبارك. 24 pièces ça fait service غدا ان شاء الله 30 pièces، ربي يبارك، 550 يا مدام، 550. نعم ايه 550. نرحي طول سربي طول. شوفوا لنا ال live قد ال live زايد غير هود، ما راكمش تبارطاجيو، ما راكمش تنغزو. طلعوا لنا ال live ال maximum، طلعوا ال live ال maximum يا مدام. يلا خالاتنا وعماتنا وطاطاتنا، ارحي طول سربي طول. يلا يلا ال partage maximum. كما قلنا لكم 30 pièces 550 الف، 550 الف، ربي يبارك. ارحي طول سربي طول. وهذا مفتاح قدام نحطوا له. عندك هذا 94 94. هذا العزيز هذا. 200,000 كما كنا نبيعوا فيه. هذا. إيه. وين؟ وين 200؟ هذا 200,000 résistance. إيه. 200 mille. ما طلعوش live، كون طلعوا كنا نهودنا. يلا قالت لك ان راني مشاركة بقوه، ما تحبسيش ال partage ال maximum، طلعونا ال live ال maximum. ارحي طول سربي طول. يلا يلا يلا، ولا حتى نقدر نحطوا له مفتاح. هذاك مليون. مليون ها. إيه. مليون، ربي يبارك فيه. ثلاث سكريات تخدميه كاس، تخدميه سكريه فيه براد هذا، ربي يبارك. شوفي كي داير، ربي يبارك، اناقة ولا اجمل ولا اروع، مقرافي ثانيك، ربي يبارك، حاجة ولا اروع. وعندك فيه البراد الصغير ثانيك، بسم الله ما شاء الله، اناقة وحده، اناقة وحده، اناقة، ربي يبارك. وعندك فيه ال plat هذا تاع الكاطو تاع المكسرات، تديري فيه كل شيء، ربي يبارك. مليون. والحي طول سربي طول، ارحي طول سربي طول. هنا normalement ça y est ال plat تاع 8 بالاخر بزاف جابو. هاي ليك، اسمح لي طريق. شوف بسم الله ما هي ال sauteuse، ال sauteuse راه عاودت توفرت وبقوة هذه، ربي يبارك. هاي ليك اللي هبتونا اللي مرتونا، غدا ان شاء الله تلقاها متوفرة في المحل، تلقاها متوفرة في المحل كالعادة والعويد، والسعر باين ماهوش زايد، السعر باين ماهوش زايد، ربي يبارك. هذه فيها بال moucheté noir، بال moucheté blanc، عندك هذه القرونه هذه moucheté بال doré، عندك هذه ال noir moucheté بال doré، وعندك هذه ال noir moucheté بال doré. كاينه اللي تجي هكذا، هاي كيفاش تجي، وكاينه اللي تجي هنايا simple يا مدام. هاي ليك هذه كيش تجي وهذه كيش تجي يا مدام. ارحي طول سربي طول. غدا ان شاء الله قدها هذه مفتاح 450 كالعادة. هذيك 420. 420 والكبيرة تاعها 460 الف. هاي ليك حاجة ولا اروع، ربي يبارك. هذه الحجم المتوسط وهذه الحجم الكبير، ربي يبارك، تاعها 460 الف. وعندك هذه ربي يبارك الصغيرة قدها حطوها 380، هذه 350 400. 350 والكبيرة تاعها 400 mille ودايري. ارحي طول سربي طول، ارحي طول سربي طول يا مدام. هذيك وعندك اليوم جبنا لكم اللولو ثاني، ربي يبارك. شوف اش بدي غير الباتزور هذا، هاي ريح هي ها. ارحي طول سربي طول، جبنا لكم porte-gâteau في الشباب ولا اروع ولا اجمل. هذه انتوما اللي ديروا لها السعر، انتوما اللي ديروا لها السعر. شوفوا تاع 880 850، طلعوا لنا ال live تاع رعدوها ارض ارض ارض. trois étages، ربي يبارك، ولا اروع ولا اجمل ولا اجمل. شوف يا ربي يبارك، قاعدة هم محطة. طلعينا ال live تسمعي السعر ما دارش. يلا قد راكم 150 160، طلعي ال live تسمعي السعر ما حصلش يا مدام، سعر ما حصلش يا مدام. يلا ارحي طول سربي طول، طلعوا لنا ال live نرحيوه. هذه خليوها هكذا، ما شغل غامضة هذه، ما نعطيك حتى نبذه عنها. طلعي ال live ال maximum وتسمعي السعر ما دارش. قلنا رانا عاودنا وفرنا لكم ال saladier هذا، تربي يبارك، هاوليك بسم الله ما شاء الله، هاولي 50,000، حاجة ولا اروع ولا اجمل، بسم الله ما شاء الله. وكاين الكبير تاعو وراه، هاوليك هذاك الصغير وعندك فيه الكبير يا مدام. هاوليك الصغير والكبير، عندك هذا الصغير 70,000، 60,000، 60 60 mille غدا، لا 70 لا والو، ارحي طول سربي طول. وعندك هذا الصغير تاعو 50 mille يا مدام، 50,000، حاجة ولا أروع ولا أجمل. يلا شوفي يا أني قلت لك هذه تاع 850، طلعي ال live نرحيوه، طلعي ال live نرحيوه. هاني قارع هنا نشوف ال live يطلع برك نرحيوه. أرض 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 تحت الأرض، porte-gâteau ولا أجمل ولا أروع يا مدام، ولا أروع يا مدام. قلنا هذا غدا إن شاء الله 50,000، تدي زوج 90,000، تدي زوج ب90,000 يا مدام، 50,000 عندك زوج ب90,000، ارحي طول سربي طول 90,000 يا مدام. وعندك الحجم الكبير تاعو ب60,000 غدا إن شاء الله. اسمحي لي شوف أرواح أكرم، أكرم أرواح دقيقة صاحبي، أرواح دقيقة. يلا طلعي ال live، قلنا طلعي ال live تسمعي السعر ما حصلش تاع 850، تسمعي السعر قلنا ما حصلش، ما حصلش يا مدام. شوف لي في الاخر قداه يطابي لك تاع عيسى الفلاح يوتو الفا ويلونسي الساعة. ارحي طول سربي طول، قلنا غدا ان شاء الله. طلعي ال live وخاطيك. يلا راكم 160، يلا طلعوا لنا ال live نرحيو. قلنا هاوليك يطلع ال live، شوف يا قدا راكم 152,000 او 52. اي ارحي طول سربي طول، طلعي ال live قلنا تسمعي السعر ما حصلش، راكم 150,000. ارحي طول، قلت 150,000، 150 واحد كما قلنا لكم، 50,000 تدي زوج ب90,000. ارحي طول سربي طول، ارحي طول سربي طول، وان شاء الله من التألق للتألق دمتم متألقين وان شاء الله. تحياتنا لك العطرة، بسم الله ما شاء الله. كيسان ال doré ثاني كرام عاودوا توفروا وبقوة ان شاء الله، والسعر كالعادة والعويد كالعادة اصحاب التألق والتميز. تحياتنا ليك، تحياتنا ليك يا اخت العرب. الكيسان ذلك هذوك راهم متوفرين وبقوة، 200 ميلي، 300 ميلي، 250 ميلي. ارحي طول سربي طول، ارحي طول سربي طول يا مدام. هاي ليك تاع لاتاي ثاني راه عاود توفر وبقوة. الفنجان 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 راه يكمل ويعاود يجي، يكمل ويعاود يجي، ربي يبارك. ارحي طول سربي طول يا مدام، ارحي طول سربي طول، شرك قطع اطلق ايش. هذا راه متوفر ثاني وبقوة وبقوة وبقوة، تهبط عاود تطلع. هيك تشوف يجي صباع صباع تلقايها هاوده، خالاتنا وعماتنا يطيروا به ربي يبارك، يعطوه قتله ربي يبارك. صغير راح الله يربح، 6 كبار يا مدام و6 صغار ب 150,000، ب 150,000. انقص انقص انقص، اكرم اكرم انقص، 6 ب 150,000 يا مدام، كبار و6 صغار. ارحي طول سربي طول يا مدام، ها مليك ربي يبارك، ولا اروع ولا اجمل. يلا طلعوا لنا ال live وشوفوا لنا ال live قدام خالاتنا وعماتنا. ارحي طول سربي طول، اكرم ارحي طول سربي طول، الله يبارك تبارك الرحمن. طلعوا لنا ال live ال maximum يا مدام، طلعوا لنا ال live ال maximum. ايه ارحي طول سربي طول، خالاتنا قلت تبارك الرحمن ربي يبارك يبارك فيكم بسم الله. غدا ان شاء الله قلنا تدي 6 كبار و6 صغار ب 150,000، 150 ميلي. ودعي لي يا مدام، ارحي طول سربي طول يا مدام، ارحي طول سربي طول. هاي ليك هذا الداء قالت لك سلعة دمار تزعقي ولا مالك. ايه ارحي طول سربي طول، الى هنا الى هنا الى هنا. قلت لك بايل. يلا طلعوا لنا الله، مازالت لكم porte-gâteau وعندك وين هاد 13 تاعها. يلا طلعوا لنا ال live نرحيوها، راكم 170. يلا زعما نقول 170,000. طلعوا لنا ال live تسمعي، قلنا prix ما حصلش يا مدام، تسمعي prix ما حصلش. قولوا لنا قد نحطوا لها تاع 850 تاع 900 800، قولوا لنا قد نحطوا لها، ديروا لنا السعر، شاركونا، ديروكم شركة في الراي. يلا طلعي ال live ولا ديري لنا السعر، طلعي ال live ولا ديري لنا السعر يا مدام. عود يطلع ال live تعرفي تسمعي السعر ما حصلش، تسمعي السعر ما حصلش يا مدام. يلا راكم 160. يلا طلعي ال live maximum يا مدام، ارحي طول سربي طول. اي ربي قلت لك ربي يبارك، نسمع ناس تعطي good live. يلا وكامل good live، ارحي طول سربي طول، ارحي طول سربي طول. اذا نحطوا لهم تاع هذه 650 ولا. ها هذيك حطها 450. 450 mille يا مدام، 450 الف. ارحي طول سربي طول، ومتوفرة وبقوة. عندك فيها ال trois tailles وعندك فيها ربي يبارك ال deux tailles. ورا ال deux tailles ما ركبتهاش. يا وبول carré carré carré، تلحقي الى عند ابو جليل تقاري، راه عاودت توفرت وبقوة يا مدام. طلعي ال live ال maximum، طلعوا لنا ال live ال maximum يا مدام، حاجة ولا اروع ولا اجمل. ارحي طول سربيتو. قد نحطوا لهم مفتاح 25 كالعادة العوايدول 25 mille. طلعي ال live برك خاطيك الراي، طلعي ال live راكم 170. يلا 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 ال maximum، طلعي ال live ال maximum يا مدام. سلعه pâtisserie قالت لك بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. شموا شموا، ارحي طول سربيتو. شم شم ريحه الكسرة هذيك فراها. ارحي طول غدا ايش 20 mille. 620. ها 620. 6 120. صافي 20 mille ربي يبارك. 5 ب 100 mille، 6 ب 120 فيه حاج موسى وموسى الحاج. قداه résistance؟ résistance قداه؟ 140. ها 140 mille résistance ربي يبارك. درجة حرارة وليك عندك فيه حتى 5 ربي يبارك، حاجة ولا أروع. فيه les couleurs، فيه هذا ما عرفتش من couleur هذا، فيه ال blanc، فيه ال gris، حاجة ولا أروع. والسعر 140 ألف، 140 mille ودعي لي. وهذا قداه؟ كيف كيف. كيف كيف 140 mille. وخيري اللي بغيتي يا مدام، خيري اللي بغيتي. 140. 140 mille. ها 30 في الحبة. 30 mille الحبة. 60. 60. 70. 70. 90. 90. 20. يلا هال partage maximum قلت لك جميل جدا وانت الاجمل. ها 120. ارحي طول السربي. 120. 120 mille، 4 pièces ب 120 mille. واللي تدي service. واللي تدي service 6 6 6 6. قد يطلع على 300. 120 fois 6، 600، 720. 720. ايه 720. نعم. واللي تدي service نحسبها 600. 600. 600 mille. إيه. مليح. مازال ما درت والو. يا ما طلعوا. طلعوا لنا ال live، يلا طلعوا لنا ال live ال maximum. كون طلعوا ال live كون رحيناه. شحال راه؟ راهم 160. يلا ال partage maximum. ال partage ال partage ال partage. ال partage maximum. partagez partagez partagez، قال لها قدور partage partage partagez. partagez يا madame partagez، يلا ال partage maximum. هاي قلت لك ربي يبارك، تبارك الرحمن، بسم الله ما شاء الله. يلا ال partage هذا غدوه ان شاء الله. قد direct. ال service نتاعو. service 24 pièces. 600. 600. لازم نقصوا لهم. يا ودي تهلا في خالاتك وعماتك، تهلا في خالاتك وعماتك. ديروا 500 550. و50. 50. 550. 550 اللي تشوف بالحبه 25. 25 mille الحبه، 25 mille وذلك الثلث. يا هذا واش كاين؟ 25 mille الحبة وادعي لي. صافي دير 500 550، 550 mille يا مدام وديلي. ارحي طول سربي طول 24 pièces، حاجة ولا اروع، incassable طيبي قيسي من الباطو، ما يتهرس ما يتعوج، حاجة ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. ها وليك ال plat ما مولود طيبي وقيسي من الباطو، حاجة ربي يبارك ولا اروع يا مدام. بربكي ولا تخجل يا مدام، الدار دارك واحنا ضيافك. غدا ان شاء الله 25 mille حبه وديلي. بربكي اي رواحي هرسي هرسي، والعام الجاي خلصي يا مدام، العام الجاي خلص يا ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. service قلنا 24 pièces، 24 pièces يا مدام، 550 mille. الى هذا مصايب هذاك البراد. البراد هذاك. هذا قد نحطوا له، قد نحطوا له الشباب هذا، قد نحطوا له مفتاح. يلا خالاتنا وعمنا ديروا له راي، المفتاح قال لكم مليون، مفتاح راي يقول لكم مليون، وانتوما قداه يساعدكم. يلا ديروا له سومه. براد فيه plat، فيه ثلاث سكريات، تخدمي كاس تخدمي سكريه، وفيه البراد الكبير حاجة ولا اروع هما، وال plat تاعو تاع المكسرات تاع الكاطو تاع قلب اللوز تاع كل شيء. ارحي طول سربي طول غدا. 4 5 6 6. 6 pièces ربي يبارك، 6 pièces. هذا البراد ما عنده مساحة ما كانش. 6 pièces 6 pièces. six. شحال؟ قد نحطوا له، قد نحطوا له، قد نحطوا له. يلا خالاتنا وعماتنا يلا. اي finition بسم الله ما شاء الله تاع فلامينغو هذيك ولا يسموه. قول يلا يلا ال partage. Maximum غدا ان شاء الله قدام فتاح، قدام نحطوا له، قدام نحطوا له يا مدام. البلاع ثاني ما تخافي منه لا يروح لا والو، هاي ليك قدامك البلاع تعلقيه ثاني تخليه معلق. ارحي طول سربي طول. 700. ها. 700. 700. غدا ان شاء الله ربي يبارك. براد 6 pièces، براد كبير وفيه براد صغير وفيه هذا السكريات، فناجة تديري السكريات، ديري في خلاط هذا إيه. ديري فنجان ديري السكريه. ارحي طول سربي طول غدا ان شاء الله 700 mille وادعي لي يا مدام. 700 mille وادعي لي. ارحي طول سربي طول، حاجة ولا اروع ولا اجمل ولا اجمل يا مدام. يلا هنا بقيكم تكملوا مع الحلقة اليوم ان شاء الله. نلتقي غدا ان شاء الله في حلقة رحية كبيرة، رحية ما حصلتش غدا ان شاء الله. ترقبونا غدا ان شاء الله في رحية ما حصلتش، رحية تاع الرحيات. هنا كما قال الاخر، سأصمت قليلا لكي نصطاد اخر تعليق، لكي نصطاد اخر تعليق. دمتم في رعاية الله وحفظه، نلتقي في حلقة القادمة ان شاء الله. تصبحون على الف خير.